تحتاج لكم مثابره، جهود، مع وجود الكادر، مع وجود الاخوه، فيحتاج الى جهد كبير للوصول الى كاس العالم. هي فرحتنا الاكبر من فرحه كاس الخليج العربي. انصحكم ايضا بعدم التاثر بالسياسيه، ما لكم علاقة نهائيا، وكان الشيء لم يكن. سلبية، ايجابية، اي شيء ما لكم علاقة، انتم منتخب تمثلون الوطن، تمثلون الشعب، لا سياسة ولا سياسيين ولا اي شخص اخر، زين، ولا حتى انا، انتم تمثلون الوطن. ماليا غير ماليا، بس مو معناته انه انا ما اقول لك روح برا وتلعب، تصير خبرات 100%، بس لا يصير هدفك وهو الكل يروح، لا ماكو شيء اللي صار. اشرقت بكم ارض النجف وتشرفنا بوجودكم معنا بعد هذا الفوز العظيم بكأس الخليج العربي يا أسود الرافدين، وشكرا لكم على هذا الفوز والانتصار الذي أدخل الفرح والسرور على قلب الشعب العراقي المظلوم الذي كثرت أحزانه وقلت أفراحه، إلا منكم تقدمون الأفراح على طبق من ذهب للشعب العراقي، فجزاكم الله خير جزاء المحسنين. الحقيقة أني ما أريد أطول عليكم، ووجودكم كافي باعتباركم نصرتوا العراق ونصرتوا الوطن. مين هاي؟ هاي هدية من سماحة السيد. عليك الله. ابن عباس. حبيبي.